السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله يا رب كلكم بخير، صحة وعافية. طبختنا اليوم مرقة الباقلة الخضراء. هنا بسم الله الرحمن الرحيم، اول ما سلقنا اللحم وحمسناه بالبصل والثوم، هنا بنات ضفنا عليه هاي الباقلة الخضراء وراح نحمسها ونتركها. وهنا ما شاء الله شوف بنات جاي تنحمس ويتغير لونها. شوفوا ما شاء الله. هنا بنات راح نضيف عليها الشبنت. طريقة الباقلة بالشبنت كلش طيبة، أتمنى تجربوها. شوفوا هنا نتركهن لحد ما ينحمسن وراح نضيف عليهن المعجون. يعني ما شاء الله كلش طيبة. نحمسهن وبعدين نضيف عليهن، شوفوا راح نضيف عليهن الملح ومي اللحم اللي سالقيه قبل. يعني ما شاء الله الريحة والطعم يجنن. هنا بنات ما شاء الله شوفوها جاي تستوي. هنا ورا ما استوت طفيناه. وهنا بنات هنا هاي طبخت تمن بشعرية ما شاء الله. شوفوا وهنا هذا كمل غدانة ما شاء الله، مرقة طيبة. شوفوا ذخينة. وسهمكم وسهمنا ألف عافية. هنا وأقولكم مع ألف سلامة، أترككم في حفظ الرحمن.